السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ça va؟ واه هذه مده يا خويا، راهي مخلطه. على بالك هذا رشيد نقاز هذا، على بالك il a pollué كسموه le virtuel، اليوتيوب، الفيسبوك، et cetera. Vraiment راهم يهضروا غير عليه، سبحان الله. العبد هذا la dernière vidéo تاع اللي دارها، bon شفنا تاعنا les patriotes، الله يعطيهم الصحه، وكان في وسطهم هذاك ال jeune هذاك اللي حكيت لكم عليه اللي ديديرو recherches et cetera. مالك normal هكذا خرج هكذا الاعلام بالاعلام هكذا. انت ما تستاهلش الاعلام مالك، ماشي انت اللي تحكي على حقوق les Algériens et cetera. انت على بالنا انت شكون، راك فاهمني يا نقاز؟ انت ال passé تاعك يلحقك normal، تكذب ولا دير واش تحب، اشري بدراهمك، راهم واكلين معاك المغاربه، دبر راسك. الملك هذاك دبر راسك، بصح انت ما تفوتش. قال لك غير هذه ما تصراش، ما تصراش في بارباس، واه حاجته في en France. وكاين واحد السيد تاني راه يدير لنا les vidéos اسمه News Algerian News، هذيك la vidéo سلها لي، فاهم؟ شفتها vraiment، والله العظيم الله يعطيهم الصحة les patriotes. الشوالا كاينه حاجة ديروها، خلوكم من la violence هذيك، خليك منها، parce que غادي يطيح عليك في هاد الصوالح. انت عندك حق، راني معاك، بصح تدخلها عفسه تاع violence هكذا الضربة مانيش معاك. هاي يسمحوا فيك normal، هذه ما تضرب حتى واحد، روح له كلام normal، اعلام البلاد et cetera، انت ما دير والو، فاهم؟ انا بغيت نواجه النقاز هذا اللي يهضر على كسموه la dernière vidéo تاعه اللي دارها، يحكي لك على اويحيى. اويحيى على بالك هضر على les Africains اللي راهم يجوا زعما حنا للبلاد، tu vois؟ على بالك حنايا في البلاد هادو زعما اللي عندهم les problèmes في بلادهم، les Africains هادو، les guerres et cetera، يهربوا من les guerres، يهربوا من les maladies، يهربوا من la pauvreté et cetera، مرحبا بهم، y a pas de problème. شاولا داير لهم un camp، عندهم un camp هكذا normal، مجيت je crois من تيندوف ولا مش عارف وين، y en a plusieurs، كاين بزاف، راهم مخلينهم تما، فيها كل شيء. هذاك ال camp هذاك فيه كل شيء، فيه نقول حنايا الدواء، فيه une pharmacie، فيه un supermarché، فاهمني؟ ياكلوا، يشربوا، يدوشوا، يباتوا غاية، l'électricité، ما يخلصوا لا les impôts لا rien du tout، en attendant que بلادهم زعما تسقم ويعاودوا يولوا. هاوليك اويحيى واش دار. الاخر يقول لك بلي اويحيى زعما خاين كذاب، هذا خاين سرق منا quelques milliards. يا نقاز، هاد الصوالح هادو ماشي غير les Algériens داروهم، même هادو les Australiens، يتعقل les Australiens اش داروا، les Européens هادو، les Américains قعدوا ياكلوا في رواحهم، قال لك لازم نعاونوا هادو les réfugiés syriens اللي راهم زعما لازم تقاسموا. Alors les Australiens قال لك oui، y a pas de problème، رواحوا حلوا البيبان رواحوا، بصح نتوما تجو directement هذاك ال camp. هذاك ال camp هذاك على بالك بلي c'est pas un camp de concentration. انت كي تقول camp على بالك جبهة عبسة تاع عذاب ومن هادو يقتلوا في الناس وفاهم يحرقوهم. Non، هذاك le camp هذاك فيه كل شيء، climatiseur وغيسكت، ياكلوا غير الميمه، l'Algérien ما ياكلهاش، ياكلوا كل يوم اللحم هادو les Africains مالك ها بركا. Alors les Australiens داروها هاد العفسة هادي، قال لك ما هذاك ال camp ما تخرجوش، ما خصكم والو لداخل، الكسوة toutes les semaines، tu vois؟ ما تخممش على الخدمه، ما تخممش على les impôts، ما تخممش. يا خويا اش غادي نقول لك، ما خصهم والو. ناضوا هادو les Européens ناضوا، كيفاش نتوما les Australiens من هادي؟ خرجوا ال gouvernement l'australien قال لهم بلي écoutez، هادي l'Australie وحنايا on est des Australiens، وهذه بلادنا ونديروا واش نحبوا فيها، حنا نعاونوا à notre façon، كيما داروها les Algériens. ال gouvernement algérien يعاون في les Africains à sa façon. انت دخلت هذه العفسة تاع هذاك خاين وهذاك، non، اسمح لي يا نقاز، يا مسيو نقاز، نتايا راك à côté de la plaque، tu vois؟ انت تتبع غير الفيسبوك ولا تتبع لي نقول حنايا كيعيطوا له هذاك جوجل، وغير تشرم، غير تشرم، غير تشكل وطاحوا عليك. Alors غادي نحكي لك شوية على هادو les Australiens. Alors les Australiens قال لهم بلي écoutez، ما عجبكمش الحال نتوما les Européens ولا la communauté européenne ولا هادو les Américains، يا خويا دوهم هاك نعطيهم لك. هادو mais حنايا راه عندهم بلاصة وين راهم تكون فيها العسه وحتى واحد ما يخرج من تما، تاكل تشرب et cetera، خير من بلادك. البلاد تاعك اللي فيها نتايا حاجة تاع حنا تاع guerre وتاع la famine et cetera، فاهم؟ La maladie، اسكت. انت راك في بلاد زعما تاكل وتشرب، ولادك زعما راهم en sécurité et cetera، فاهم؟ علاه ما ديرهاش نتايا en attendant حنايا بلادك تسقم؟ Alors هادو les Européens ناضوا قالوا ياكلوا في رواحهم من هادي، même هادوك les Allemands قال لهم we welcome les réfugiés de la Syrie من هادي، هما جابوهم عندهم تما. صرا un grand problème في un petit village vraiment. خرجوا هادوك مساكين، jamais ils ont connu une femme، ما عرفوش ce que c'est une femme، parce que عندهم حاجه interdite. حتى ولاو صارت مصيبه كبيره في l'Allemagne. داروها في les informations شفناها، وداروها ثاني في les journaux. هذه حاجه راهي كاينه وصارت، هذه déjà صارت. Alors les Australiens قالوا لهم بلي زعما راكم باغينهم، هاهم ليك توعنا، هذيك les règles توعنا، وهاهم ليك les lois توعنا، نتوما ماشي قابلينهم يدوهم، vas-y راهم عندكم، بلعوا فهمهم، راك فاهم. قال لك oui tu sais، même les Hollandais هما خرجوا هكذا بالعبسه تاع les droits de l'homme، انتوما les droits de l'homme، يديهم عندك، ايه vas-y ديه لدارك انت. Alors l'Algérie راهم يعاونوا في les Africains يا خويا على حساب القوانين تاع البلاد. هادو les Africains هادو ما غاديش يخلطوا روحهم مع les Algériens، je suis désolé خويا. وراهم يخلوهم يخرجوا، على بالك، يخرجوا هكذا يقعدوا يطلبوا برا et cetera. راهم داروا des vidéos et cetera. انا حضرت لها، انا نهار كنت في البلاد العام اللي فات حضرت لها، شفتها هكذا بعيني. في وهران y avait plein d'Africains هكذا غير بزوز في les trains، في les bus، في المترو، c'est pas المترو كيعيطوا له، هذاك الترامواي اللي صنعوه جديد، franchement معمره كاع بيهم، كاع يطلبوا، tu vois. هما ما خصهم والو، ياكلوا ويشربوا، ما خصهم والو. انت تهضر مع Algérien تقول لها روح نديك هذاك ال camp هذاك، تشرب تاكل وغايه وتلفزيون كبير، يروح normal. يقول لك انا اسمع، قلع l'Africain هذاك ونجيك انا نروح عندك. ايه راك فاهم. La vie تاع les Algériens في البلاد والله العظيم الله يشوفك فيها، يرقعوا normal، يخلصوا les impôts تاعهم normal، يخلصوا les loyers تاعهم normal، يجيبهم ما كانش، بس شاولا لازم يعيش. هذا l'Africain هذا زعما انت دير فيه حنايا الخير وتجيبه هكذا، لا خدمه لا صدمه. من بعد يجيك واحد كيما هذا نقاز يقول لك بلي هادو اللي هم يهضروا على الصح ويضربوا على ال vrai Algérien و l'Algérie، يقول لك بلي هذا السيد خاين. انت هو الخاين يا نقاز، انت هو الخاين. روح شوف l'histoire تاعك انت على بالك l'histoire تاعك كحله، تاريخ كحل. انت يا نقاز كحل تاع صح، كذاب، سراق، بلعوط et cetera. شا غادي نقول لك؟ لي فيك يكفيك. انت jamais انت تهضر على les Algériens و 40 مليون Algériens. انت غير البارح وليت تقول لهم 40 مليون سراق، 40 مليون سراق، ما عمرك تحكي انت، راك فاهم. وغادي يخرجوا لك زعما ماشي زعما الكبار غادي يهضروا معاك، الصغار normal خرجوا لك normal، يقولوا لك الاعلام هكذا من يدك وعطاك صفعه normal، قال لك يمشي. Même هذوك اللي راهم يتبعوا فيك، هذوك المعيز هذوك، انت اللي راك حنايا tu les as promis des choses وكاع الناس مرقولك انت كذاب، مالك جابوك حتى باب الدار هكذا بلي راك تكذبها وليك. حتى شفت انايا والله العظيم vraiment des gens ولاو agressifs، ما بغاش يفهم، طاح normal ومن هادي السلال كسموه فاهم ولد قدور. حنا نهضروا على ولد قدور، انا j'ai le droit باش نقول بلي ولد قدور نتايا نكذب عليك une preuve، نقول لك بلي انت خاين normal، راك فاهم. Même هذاك الولد هذا قال لها انا واحد من الناس ال pouvoir هذا اللي على الراسه تاع والديهم كاع من القنت للقنت. ماشي انت تجيني انت ولد حركي تجي تحكي لي انت على البلاد ودير روحك باللي انت homme politique et cetera وتضرب على les Algériens et cetera، ودير روحك مالك اللي فيك يكفيك. دوك تطيح في مول الفول، والله انت بلاصتك راهي باينه، دوك تطيح في مول الفول. كاع العام تتبع لي في جوجل وتتبع لي في هذوك المغاربه et cetera، وجاي هنا تقود علينا كون ماشي المغاربه l'Algérie ما يدوش الاستقلال. Vraiment والله انت درت العفسه تاع la Sorbonne. نتايا وين راهم هادو les journalistes تاع اللي راهم يديروا نقول حنا les enquêtes et cetera؟ وين راهم؟ علاه ما يديروش l'enquête على هذا نقاص؟ لكم تحلوا فانكم، حنا نكشفوا، حنا منا Algérie Focus ونجيبوا la vérité. روحوا للنقاز، voilà، ديروا enquête على نقازي. لا نتوما رجال زعما l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami، c'est ça. وديروا روحكم نتوما des journalistes ونحكوا في الصح ونحكوا في الحق. L'Algérien البسيط راه خارج normal براسه هكذا داخل. انت ما تحكيليش على l'Algérie. انت على بالي بلي انت يا رشيد نقاز، نتايا t'es un escroc، انت زعما t'es un traître، ما عندكش حتى l'Algérien فيك. كيف انت تجي تحكي لي l'Algérie و l'Algérien؟ انت ما تبغيناش، tu vois. هذه هي العفسة اخويا. اش راني نقول لكم les patriotes، راني مسلم عليكم كاع وصحة عيدكم. هذا عيد انا عندي، على بالك انا كي شفت la vidéo هذيك اللي سلها لك سموه Algérie News، والله عيد. خرجوا له normal، مالك même la police قدامه كيما هكذا، قال له انت ما ديرش هاد العفسة تاع manifestation سلميه. ما كان لا سلمية لا rien du tout. انت ما بغيتش تفهم، ماشي حاجة تاع dictature et cetera، non، انت ما بغيتش تفهم. انت داخل علينا normal زعما باللي l'Algérie لازم تكون à genoux. هذه ما غاديش تصير. كاع العام انت تحكي لي على les ministres، تحكي لي انت على بوتفليقه et cetera، ولازم ما لازم والو. انت روح سكم روحك، روح سكم روحك، sinon غادي تجيبها في روحك. هذا ما غادي نقول لك يا نقاص، دوك تجيبها في روحك، دوك تطيح في مول الفول. عقل مليح راني نقول لك والله. ايام بعدين نشوفكم ان شاء الله في autre vidéo، وسمحوا لي على هاد la vidéo والله العظيم. merci pour les commentaires، ونشوفكم ان شاء الله في autre vidéo. ايا مع السلامه، صحه.